شد في راسك، ما تبكيش، جمد قلبك، ما تبانش ضعيف. ما تبكيش يا وليدي، الرجال ما كيبكيش. إلا بكيتي غادي تبين ضعف ديالك، وغادي يعفطوا عليك، وغادي يقولوا عليك ضعيف. سمعنا هاد الهضرة بزاف ديال المرات وحنا صغار، وحتى ملي كبرنا. شكون اللي قال باللي الراجل ولا الدري ما خصهمش يبكيو؟ منين جات هاد الهضرة؟ ومنين جابوها؟ إلا جات البكية للدري ولا للراجل، اش يديروا؟ واش يحبسوها ولا يكتموها ولا يتجاهلوها ولا يدفنوها في داخلهم ولا يديروا بحال إلا ما حسوا بوالو؟ خاصنا نعرفوا باللي إلا ما عبرناش على الأحاسيس ديالنا غادي نضروا براسنا. إلا لقيتي شي واحد كيبكي ما تسولوش مباشرة علاش، يكفيك تكون حداه باش تخليه يحس باللي ماشي بوحده. ما تحاولش تفهم دابا، حيت هو كيبكي راه غارق في ذاك الإحساس وما محتاجش الهضرة. أي سؤال في ذاك اللحظة يقدر يزيد عليه الضغط. خليه يبكي حتى يسالي وخليك حداه. تقدر دير يدك على كتفه ولا غير بقى ساكت. السكوت بعض المرات كيواسي، ومن بعد ملي يهدى تقدر تسوله شنو واقع. ماشي ديما خاصنا نهضروا، بعض المرات غير نكونوا حاضرين وهذه كافية. دير abonner باش القناة تستمر.